عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله دائما نلقاكم بخير. مرحبا بكم اليوم في قناتي. جيتكم بهذه الوصفه الجديده، هي الوصفه تاع الدولمه تاع الجلبانه بالقرنون، واللي نتمنى انكم تجربوها وتنجحوا فيها ان شاء الله تنال اعجابكم، على خاطر هي فعلا وصفه في القمه، وصفه روعه بزاف، شابه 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 بزاف بنينه. انا اليوم القرنون تاعي قطعته، ما رانيش رايحه نحشيه كيما مورفين، نديرو الحبه هكا كامله ونجيبو الفيونداشي ونديرو في وسط الحبه تاع القرنون. عندك نصيحه ثاني نقولها لك، القرنون تاعك اذا كنتي كي تنقيه دائما يكحل لك. شوفي القرنون تاعي كيفاش راهو ابيض، الله يبارك عليه. انا القرنون كي نقيه دائما نحكوه بالقارص، حكيه بالقارص هو يعاود يبيضه لك. مام يدي يعني يدي يكحلوا لي بالخف، البطاطا كي نقشرها يدي يكحلوا لي، دائما غير نستعمل لهم القارص تمتم يبيضوا لك. في هذه الوصفه رانا رايحين نستعملوا الجلبانه بالتاكيد والقرنون، راح نستعملوا اللحم المفروم، وعندي ثاني البصل اللي كنت قطعته مربعات صغيره، عندنا سنينات تاع الثوم ورقه تاع الرند، وفي الاكيد عندنا ثاني لي زيبيس، الملح والزيت وبزانهم، وعندنا ثاني الطماطم المصبره، على خاطر الطبق تاعنا راح يكون بمرق احمر ماشي بمرق ابيض. نبداو على بركه الله. اذا في البدايه وقبل كل شيء حبيت نقول لكم، اذا راهم يعجبوكم لي فيديو تاعي نتمنى انكم تدعموا القناه تاعي، وانكم تشاركوا لي في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. واذا عجبكم لي فيديو تاعي ما تنساوش ديروا لي جيم، ديروا لي اعجاب، وبحثوا لي ان كومونتير هكا، وشاركوا لي الفيديو تاعي مع احبابكم واصدقائكم باش يوصل الفيديو لاكبر عدد من المشاهدين وباش تستفاد الجميع. ونبداو الوصفه تاعنا. نبداو نحطوا القدر تاعنا، راني حطيتها على نار هاديه. نبداو نحطوا لها الزيت، كما معروف انه الطياب باش يجيك بنين لازمك تمدي له حقه تاع الزيت. انا هنا راح ندير حوالي 5 ملاعق تاع الزيت، 5 ملاعق تاع حشا تاع الاكل، ملاعق كبار. نخلو الزيت تاعنا يسخن لنا شويه ونرمو البصل تاعنا يتقلى. اذا ها هو البصل تاعنا راهو جاهز، نرمو البصل تاعنا نحركوه حتى يدبل لنا. ما نديروا له والو دركا، البصل تاعنا خلوه غير في الزيت، ما نديروا له لا ملح لا لي زيبيس لا والو، لا توابل لا حتى حاجه. هكذا نحلوه شويه، نخلوه يتقلى شويه. هكا نخلوه يتقلى لنا حتى يبيض لنا ويدبل لنا. هكا اذا بعد ما خدلنا البصل تاعنا هذا اللون الابيض، نقدروا دوكا في هذه المرحله نزيدوا نرمولو الجلبانه تاعنا، نخلوها تزيد تتقلى ثاني معاه. نحركوها جيدا. انا الجلبانه تاعي كنت مجمدتها، دوكا راني جبدتها باش نستعملها، مازالت شويه جامده. نغلقوا عليها ونخلوها تزيد تذوب لنا شويه ونعاودو نولوا ليها. اذا هنايا راه ذبل لنا البصل تاعنا، الجلبانه تاعنا ثاني راهي تسجد مليح مع البصل تاعنا، طلقت شويه الماء تاعها. نجو دوكا نتبلوها، نبداو نديرو الملح كل وحده تعرف شحال ترفد الكميه اللي دارتها شحال، باش تعرف شحال دير لها الملح. نديرو ملعقه تاع الكمون، هذا الطبق هذا يحب الكمون، ديروا الكمون وما تبخلوش به. هنايا نديروا شويه فلفل بريس، انا حبيتها شويه تكون حاره.
اللي ما يحبش الحار ما يديرش، واللي يحب يستعمل الحار مباشره يستعمل، كل واحد واش يحب. ولا هنايا نديرو شويه تاع اكري، 2 ملاعق حوالي هكاك، هكا 2 ملاعق تاع الحار، تاع عفوا تاع العكري نرمولها. انا هذا عندي هذايا رند، راهو هكا حبات صغيورين و شغل كان لي طري، هذا رند. المهم استعملوا الرند، هو ورق الغار، استعملوا الرند. وهنا هذه الكميه تاع الثوم ندي منها 4 سنينات نديرهم هنايا في القدر تاعي، و2 سنينات نخليهم للحم المفروم تاعي. نجيبوا الموس ونقطعوا الثوم تاعنا، اللي حب يبشر الثوم تاعو يبشرها، هذا ترجع ليكم نتوما كيف حبيتوا تستعملوه. اللي حب يديرها درسه في المهراز يدير هكا الثوم تاعو داخل المهراز، ويدير العكري ويدير الفلفل الدريس ويدير شويه الملح ويدق المهراز تاعو حتى يتحصل على درسه ويديرها هنا مباشره. انا نحب نقطع الثوم في الحقيقه، ما نحبش نستعمل المهراز. هكا السنه الثانيه ونزيدوا لها السنه الثالثه والسنه الرابعه هكا. المهم قطع صغيره، كما معروف انه الثوم بالخف تذبال وبالخف تذوب وتروح في الطبق تولي كامل ما تبانش. كيما درتوها ما كنتش رايحين تشوفوها. انا نحبها دوائر، بصح هنا في العائله تاعي ما يحبوش ياكلوا الثوم بشكل دوائر، على هذه اللي نقطعها لهم هكا شويه، بصح ما نحبش نبشرها هكا. باللحم المفروم نبشروها، بصح هنا في القدر ما نحبش نبشر الثوم تاعي، نحب نقطعها مربعات كيما هي كيما البصل هكا. الريحه راهي تشهي، راهي رائحه زكيه هكا. نحركوا شويه القدر تاعنا باش ندخلوا هاد عفوا باش ندخلوا هاد التوابل وهاد المكونات اللي ضفناهم في هذه المرحله في الطبخه تاعنا. ما شاء الله شهيتكم في الجنه، الريحه راهي تشهي ما شاء الله عليها. في هذه المرحله الثانيه نزيدوا ملعقه تاع طماطم مصبره، نديروا لها هكا مكان، نديروا لها من هكا مكان باش نديروها فوق الزيت مباشره باش تتقلى لنا وحدها شويه. نجيبوا الملعقه تاعنا هاهي الطماطم المصبره تاعنا نرموها لهنا بعيده على الجلبانه هكا، خلوها هكا تتقلى شويه. صدقوني هذا الطبق راح يجيكم رائع زاكي بنين بالبزاف، قد ما تاكلوه ما راحيش تشبعوه. وشنو ديروا له مليح الثوم وديروا له مليح الكمون تاعكم وخلوه يتقلى في غرضو، ما تقلقوش عليه. الطياب كل ما طيبتوه على نار هاديه وكل ما ضفتوا له حقه تاع المكونات كل ما يجيكم بنين. واللي يحب الطياب طيابو راح يكون اكيد بنين. وهذيك اللي تدخل الكوزينه كارها من فوق القلب طبعوني بالسيف وجداتي ولازم نطيب، هذيك اكيد طيابها ماش راح يعجبهم. حبوا الطياب باش طيابكم يجيكم بنين. الطياب له غير فن، يعني كل وحده وطريقتها في الطياب، كل وحده والنتيجه اللي راح تلحق ليها. هنا في هذه المرحله نمرقوا. نصيحه اخرى لكم انكم كي تكونوا رايحين تمرقوا ما تفرغوش الماء تاعكم هكا فوق القدر تاعكم، روحوا هكا بجهه وفرغوا الماء كيما راني رايحه ندير انا دوكا. نجبد الجلبانه تاعي برك والمكونات الاخرى اللي في الطرف الاخر هذا باش نرميها من هنايا على خاطرش اذا ونجيبوا الماء تاعنا اكيد يكون سخون مليح. انا كنت سخنته من قبل، نفرغوه هكذا باش ما نغسلوش هذا المكونات اللي من الصبح وحنا نقلوا فيهم. وما تكثريش الماء، شوفي نغمر لي بما انه هكا نغمر لي لاخاطش راح نزيد له اللحم المفروم، راح نزيد له القرنون هكا ندير حسابي ماشي نروح نعومو ونعمرو كامل بالماء يسمط لكم الطياب تاعكم هكايا. ونعاود نغلق عليه ونخليه يغلي. وفي هذه الاثناء نروح نوجدوا لي بول تاعنا اللحم المفروم واسمهم الكويرات تاع اللحم المفروم
اذا نجو لهنايا ندوزنو اللحم المفروم تاعنا، نضيفوا له اول حاجه الثوم، نجيبو المبشره، نجيبو زوج سنات تاعنا تاع الثوم نبشروها هكا، نزيدو السنه الثانيه، هذا الطبق ما راكمش رايحين تندموا عليه اذا جربتوه، طبق رائع وبنين بزاف. وهنا في العائله كل مره يعاودوا يطلبوه مني، كل مره ماما عاودي ديريه لنا، كل مره اطفالي كامل يحبوها على فكره. اللي اطفالها ما يحبوش الماكله ويتفشوا يقولها لا هذيك ما ناكلوهاش، لا ديري لهم هذا الطبق وتشوفي اذا ما نجحش معك، اذا ما كلوهولكش. نزيدوا له حوالي ملعقه تاع الزيت. انا هنا اللحم المفروم تاعي ما راح ندير له لا البيض لا شابلور، يعني بقسماط هذاك ما راحش ندير له، ما راح ندير له حتى حاجه، لا فارينه لا حتى حاجه، وراح يجيني ملموم وراح يجوني الكريات تاوعي شابين وهايلين وبنان. نزيد لهم الكمون هكا، نعطولو ثاني حق تاع الكمون. اللحم المفروم ثاني حب الكمون. اللي حاب يزيد يعاود يدير الفلفل الدريس والعكري باش الكرات تاعو يجوه حموره يزيد يعاود. انا نزيد ندير غير شويه تاع العكري هكا، نبداو نمزجو في المكونات كامل مع بعضاهم هكا هكا، ندخلوهم كامل في هذاك اللحم هكا. خاصه هذيك الثوم هذيك لازم نوزعوها على اللحم تاعنا على كل الجهات، باش ماشي جهه تجينا معمره بالثوم وجهه ما فيهاش، جهه فيها بنه وجهه فيها بنه واحده اخرى، هكذا باش يجينا كامل نفس الذوق. نحاولوا هكا ندخلوهم هكا بعضاهم هكا، استعملي غير صباحتك ما تعجنيش، انا هنا ما رانيش نعجن، راني نستعمل غير في صباحتي برك هكا باش ما يجيكش اللحم تاعك يابس هكا. الريحه تاعو ثاني راهي شهيه راهي زاكيه راهي تشهي هكذا. نبداو نشكلوا الكرات تاعنا، نديروهم ما راهم كبار ما راهم صغار. هذه صغيره، انا عيني ميزاني، اللي تحب تستعمل الميزان تستعمل على 20 ولا 25 غرام ما تزيدش. هاي الحبه تاعنا شحال راهي شابه. بعد ما تغلي لنا القدره تاعنا، تغلي لنا هذيك المرقه هذيك، نرمو لي بول تاعنا باش يطيبوا لنا في هذيك المرقه، يدو كامل البنه تاع بعضاهم. المرقه هذيك تاخذ البنه تاع هذا اللحم واللحم تدخل فيه البنه تاع هذيك المرقه هكا هكا حتى نكملوا كامل هذه الكميه اللي راهي عندنا. اذا شوفوا معايا هنايا راني رميت لي بول تاوعي هاهم ليكم، كانت غلات لي القدر تاعي ورميت لي بول تاوعي الداخل. دوكا نزيدو نخليوها تزيد تغلي غير شويه باش نرمو القرنون تاعنا، على خاطر معروف انه القرنون بالخف يدخلوا الطياب وبالخف يتحرحر لنا، وحنا ما راناش حابين الشكل تاعو يفسد لنا، ما نخلو حتى يدخل الطياب مليح في هذا القدر تاعنا في الوجبه تاعنا، ونرمو لها القرنون تاعنا من الفوق. ودركا بعد ما طابوا لنا كامل المكونات تاعنا دخلهم الطياب، نرميو القرنون تاعنا ونخلوه ثاني يتجمر لنا شويه هكا. لازم تقيسوا المرقه باش يدخلوا الطياب، صطفوه هكذا في الوجه من الفوق. نخلو المرقه تاعنا تعقد لنا تختار لنا
تجينا ميدمه، تجينا بنينه، تجينا عاقده ثقيله خافره تشهي. روعه، طبق من اروع ما يكون. نتلاقاو في صحن التقديم. اذا هذا هو الطبق تاعنا، راهو حاضر لنهار اليوم اللي استعملنا فيه الجلبانه والقرنون. درت هذا اللحم المفروم درته على شكل كريات وما عمرتوش داخل القرنون كما موالفين. نتمنى انه يكون نال اعجابكم وانكم تجربوه، واكيد راهو رايح يعجبكم. اخذت هذا الطبق بزاف بنين وبزاف شباب، اصلا رانا في الوقت الموسمي تاع الجلبانه وتاع القرنون. ان شاء الله تاخذوا فكره وتجربوها في داركم. واذا عجبكم هذا الطبق تقدروا تشاركوه مع عائلتكم، تقدروا تشاركوه مع ضيافكم. كي اذا جاكم ضيف على غيله هذا الطبق راح يسلككم. هو طبق يعني راقي ويوالم للضياف، وفي بالخف يوجد سريع التحضير. نتمنى ان الفيديو تاع النهار يكون نال اعجابكم انكم تجربوه. نتلاقاو في فيديو اخر، وما تنساوش تعملوا لي اشتراك وتفعلوا زر الجرس وديروا لي جيم وبارطاج هكا باش يوصل الفيديو تاعي لاكبر عدد من المشاهدين ويستفاد اكبر عدد من الناس. والى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر.